السلام عليكم، مرحبا بكم معنا اليوم فيديو جديد اليوم على القناة. اليوم جبت لكم واحد الوصفة للبرد والحساسية اللي كتكون دابا في هذا الجو هذا. مع الجو دابا بدا يتحرك، بدا يبرد الجو، وبزاف ديال الناس اللي كيصابوا بنزلات نتاع البرد ولا بالسعال والكحبة. جبت لكم هذه الوصفة طبيعية صراحة جدا، وصراحة طبيعية ومضمونة ديال الناس الكبار. ديال شحال هذه عندنا شريحة اللي هي التين المجفف اللي بما يعرف به التين المجفف. عندنا العسل الدغموس اولا العسل الحر، والزيت البلديه. من الافضل انكم ديروا الزيت البلديه طبيعيه. اللي كاين عنده زيت البلديه، انايا حيت ما كان متوفرتش عندي الزيت داكشي علاش شريت هاد الزيت هذه. مهم انايا راه جيت باش نعطيكم بزاف نتاع المعلومات على التين والفوائد ديالو. صراحه راه التين اللي هو شريحه مضاد طبيعي للاكسده، مزيان الجهاز التنفسي، كينفع في هذا البرد هذا. الناس اللي فيهم الضيقه والناس اللي كتكون عندهم الحساسيه ديال الصدر، كيعالج نزلات نتاع البرد والزكام والسعال والانفلونزا، وتيخلص من المشاكل اللي كتكون المشاكل الصدريه اللي كما قلت لكم ديال الربو وديال الحساسيه. وتيحتوي على واحد النسبه عاليه من البوتاسيوم، وتيقاد معدل السكر في الدم. عنده واحد الفوائد كثيره هذا التين هذا. وحتى العسل والزيت حتى هما عندهم فوائد كثيره، اللي الزيت البلديه اللي فيها فيتامين ه وفيتامين ك ومضادات للجراثيم والفطريات. صراحه الوصفات الطبيعيه ديالنا خاصنا نبقاو نديروهم ديما، وهذا هو الوجيبه في هذا الجو هذا اللي بدا كيتحرك، بدا تيبرد الحال. وجبنا لكم هذه الوصفه هذه باش تجربوها للوليدات الصغار اللي تيضربهم البرد الصباح. صراحه جد فعاله وجد مفيده للدراري الصغار والناس الكبار. كنتمنى انكم تجربوها، سهله جدا. كتشدوا شريحه، كتحيدوا لها داك الرويس اللي الفوق، وكتشدوها كتشرحوها على 4، يعني باش كتقطعيها كما كتشوفي هكا. كنشرحوها بهذه الطريقه هذه باش كتحل مزيان، باش كيدخل لي هذاك الزيت البلديه والعسل كيدخل ليها مزيان في القرعه. كنخليو هذه القرعه في واحد المكان اللي مظلم لمده ديال اسبوع كامل. وهذيك الساعه من بعد كناكلوا داك الشريحه والزيت على الوليدات الصغار. كاين حنا هذه الوصفه هذه تقدر يزيد ليها الثومه، ولكن حيت انا درتها خصيصا لواحد البنيته صغيره، من الافضل انا ما نديروش الثومه، حيت كتعرفي الوليدات الصغار كيمشيو للمدرسه الصباح كتبقى فيهم داك الريحه ديال الثومه. اللهم هاد الشريحه هكذا، شريحه مع العسل ومع الزيت البلديه كديريها. وتا داك الزيت الا ما بغاش تشربها، الا ما قداش تشربها هكذاك بمعلقه، تقدري ديريها لها في طبيسيل وتغمس فيها باش تفطر في الصباح. صراحه مفيده، حيت كتلقوا فيها هذاك الفوائد ديال الشريحه وديال العسل وديال الزيت. كنخليوها كما قلت لكم المده ديال اسبوع في واحد المكان مظلم. وهذيك الساعه كناخذوها مره في الصباح ومره في العشيه. كنتمنى انه يعجبكم الفيديو، ما تبخلوش علينا بجيم اشتراك وبارطاج الفيديو باش يوصل لاكبر عدد ممكن. شكرا لكم للدعم ديالكم، شكرا حيت تعاونوا معنا، وكنجيبوا لكم ان شاء الله وصفات مزيانه. شكرا لكم، وكنتمنى انكم تجربوا الوصفه حيت بصح وصفه رائعه وجد فعاله. شكرا لكم بزاف.